رمضان في الحبس. لهلا يعطيه، ماشي المسلم، لهلا يعطيه حتى واحد في الدنيا. والله يدير لهذوك البنات تاويل ديال الخير. اختي الماكلة كاينه، ما غاديش نكذب، يعني la période اللي vraiment كياكل فيها السجين مزيان هو داكشي ديال الفطور. كيجيبوا ال double ديال كلشي، جوج فرماجات، الحلوة الشباكيه، وكل سجن كيختلف على الاخر. هو منيو واحد باش تعرفوا، راه جميع السجون بحال دابا الاثنين كتكون واحد الحاجة X، بلا ما نقول لكم، كتكون هذيك الحاجة كتفرق على جميع السجون اللي كاينين في المغرب كامل. Groupage كانوا 12 واحد في البيت، فتيتسد الباب. كاينين كنتمنى انه الحانوت au moins تكون مقاده، والله يطلق سراح اي سجين، والله يزيدهم شي تاويل.